هنا الانسان لما خلاص راه يشخر، هنا رانا ديناه عند ميدسان. دونك قلنا بلي الميدسان راح يقوم له بعده تشخيصات يعني ولا عده فحوصات. هذا حكيتنا على لا بوليغرافي دو سومي. دونك كيفاش تكون هذه العمليه؟ هو جهاز يندار اثناء النوم، يديه مع المريض، سهل الاستعمال تاعو، يخلينا في مرحله يخلي يفوت مع لا نوي كومبليت، ويخلينا نعرفوا كما فهمتك السومي تاع الانسان هذا كيف راه، اسكو صح يبريزونت. هاد لاباغي هذا يحطو قدامه كيفاش داير؟ يبلاشي سان بتيت اباري تبونشا في البواني تاعو، وعنده فيش تاع ساتوراسيون يتخيل نعرفوا نسبه الاكسجين في الجسم تاعنا، وعنده لينات اللي يخرجوا الاكسجين، وعنده السبته هذيك اللي يديرها في على الصدر تاعو باش تخليه تشوف الباتمون تاعنا ولا فريكونس ريسبيراتوار تاعنا. هو سهل الاستعمال ويخلينا نعرفوا نظره شامله على النوم تاع الانسان هذا. تري بيان. من غير هاد الفحوصات واش؟ من غير الفحوصات نعملوا تحاليل ونشوفوا، قلت لك نشوفوها بالمنظار، نديروا فيبروسكوبي تخلينا نشوفوا الانف تاعنا للداخل والحنجره تاعنا للداخل، نشوفوا اذا كان اشكال في المجال التنفسي العلوي اللي يخلي يعيق حركه الهواء في هذا المجرى هذا، ونشوفوا ونشخصوها مليح هكا.